السلام عليكم اخواني واخواتي متتبعي قناة همزة عقار الشمال، مرحبا بكم والف مرحبا بكم. اليوم جيناكم واحد العرض جديد في شقه جديدة، الطابق الاولي، المساحة ديالها هو 47 متر والثمن ديالها هو 36 مليون. اخوتي مرحبا بكم. وهذا هي بدينا لكم من الصالون اخوتي، كتشاهد معنا بالفراش ديالها، اللي بغى الفراش مرحبا واللي ما بغاش مرحبا. وهنا واحد الكوزينة امريكا قدام الصالون اخوتي، وانتم كتشوفوا معنا الفيديو ومرحبا بكم. وهنا كاين واحد الحمام اخوتي، انتم كتشاهدوا معنا حمام. وهنا كاين بيت النعاس. وهنا كاين واحد البالكون عنده اطلالة على الزنقة. ومرحبا بكم اخوتي، وما تنساوش اخوتي les likes و les j'aime ديالكم، راه كيهمونا بزاف كيعطيونا l'énergie باش نزيدو نقلبو ونجيبو لكم الشقق. ومرحبا بكم مع الهمزات العقار الشمال، مرحبا بكم والف مرحبا بكم وتحياتي لكم، وشكرا اخوتي على الدعم ديالكم ولا les likes ولا partage، فضلا وليس امرا.